15. ويجب أن يكون المدرس مخاطبا قلوب الطلاب لا عقولهم. ولرب قصة من قصص الرقائق يسمعها المرء من واعظ أو قاص تبلغ من نفسه ما لا تبلغ أقوى الأدلة العقلية والبراهين المنطقية. 16. فيجب إذن 16. فيجب إذن أن نجعل التوحيد أساس الدعوة إلى الله، وأن نخاطب فيه القلب، وأن نتكلم بلسان الشرع، ونستعمل حجج القرآن. 17. أما أمثالنا فلا يصلحون، فيجب أن يدرس الدين رجل يكون في سمته وأخلاقه وسيرته تقيا ورعا، مجتنبا للمحرمات بعيدا عن الشبهات، فإذا كان كذلك نفعهم بسيرته وأخلاقه أكثر مما ينفعهم بعلمه. 18. ولا ينفع الأسلوب ولا المدرس إلا إذا كان درس الدين داخلا في الفهم